السلام عليكم. والله في زحمة الفوضى اللي نشوفوا فيها في تونس، أو وزير غلطوا فيه وإلى أسامي متشابهة ولا شنو، ما يهمش الحاصل. هشام المشيشي الله يعينه على حل هالمشاكل أو بعضها على الأقل. أما فما حاجات استعجالية ما تستناش وتمس التوانسة الكل. قضية المطار وقضية تونس الجوية، هذا توجه تونس الفترينة. أول شيء قابل اللي يجينا يدخل تونس هو المطار، ولا يركب في طياراتنا كيف. النهار طلعت في الطيارة في بتاع تونسار، اللافابوات مسكرة مسدودة كلها. قالت لي الطفلة مش منا رغم القنوات متاع الطيارة على خاطر ما فماش قطاع غيار. إيه كيفاش نعمل باش نغسل يديا؟ قالت لي لا فما لانجات مش مشكلة. ومرة والله طلعت فات البزنس هزيت كاسي، ماني مجرب على خاطر مرة عطوني في كار بلاستيك مش نشرب، قلت لها وكاسي عايش بنتي صب لي فيه اللي مش نشربه. شو هذا؟ شو هذا؟ وين ماشيين؟ ثم لو تجي مثلا قطر روايز قالت هاو مستعدة نشري أسهم في تونس الجوية، هي كايلام وما أدراك متاع هولندا، عطوها التونس، عطوها الإير فرانس ولبس عليها ورجعت تنعنعت وتنفنفت. مش عيب باش تدمج الشركات في بعضها، خاصة مع شركة عالمية عندها إمكانيات وعندها خطوط عالمية ما شاء الله. هو شرف لتونس باش تندمج معها ولا مع غيرها، مع قطر ايرويز ولا مع غيرها. انا مانيش ندافع، ربما انتم تعرفوا احسن مني الامور هذية، اما مش معقول تقعد تونس الجوية في الوضع ذاك، والطيارات بالساعتين وبالثلاثة توخر، والمطار كي توصل له ما تاخذ الفليجات الا بعد ساعتين ولا ساعتين ونص، فتسخانه وناس ملوحه ولا ماء ولا، والقهوه بسبعه بثمانية آلاف، والكسكروت حموم ما يسواش 200 مليم تبيعوا لهم فيه ب10 و 15 دينار. مش معقول. دبوسة الماء ب 3500 صغيره، كيفاش استغلال؟ شو هذا؟ مش معقول. وفما واحد ألماني يعني يتكلم بالإنجليزية عامل موقع على المطارات في العالم، ضحك علينا الناس ويهرب علينا السواح ويهرب حتى مالي البلاد اللي مش يزوروا تونس، يقولوا السماح. وثم قضية أولويات، هي في بقى مش تتلها بالمطار اللي حتى ساعات الشاس مسدودة والناس تتكيف في الدخان وما فماش كراسي وان الناس ترتاح تقعد في القاعة. لا يعقل. في مطار متاع عاصمة وجه البلاد، في بقعة هذاك نمشيو نبنيو حاجة اسمها دار الثقافة. يا ولدي المثقفين وربما أنا شوية منهم على راسي وعلى عيني، كما هو المثقف أنت وفر له ساعة كيفاش يسافر وكيفاش يرجع آمن، ثم يرجع لتونس ساعات أغلاط. توري ظل باهي رجل مخرج عالمي، خدم مارلون براندو وانطوني توين، ومخرج عالمي ورئيس عينوه رئيس الايام السينمائيه بتاع قرطاج. يروح على غلطه ماهوش هو مسؤول عليه. الا شفتوه يزول الجرجاني بات ليلتي في الجرجاني يشرب من السبانه متاع التواليت ومع تجار المخدرات ومع المجرمين. مش معقول. انت تروح لك وعندك شك احجز له جوازه وقل له برا صلح وضعيتك مع المكتب الفلاني في المحكمه. وهي طلعت الغلطه متاع البنكة اللي اعطى فيها شيك ب 13 مليون هاك العام خلصهم، ولكن البنكة نسيت ما علمتش وكيل الجمهورية يمشي فيها مسكين يبات ليلتين في الجرجاني. كيفاش هذا معقول؟ وساعات تروح ناس على تشابه اسماء وكذا ما يعترفش بيه، يقول له شد الساعة الجرجاني يا من عاش. فما حاجات تتصلح، وهذايا مشكلة تمس التوانسة الكل. خلي ما نتحدثش على المشاكل القطاعية اللي تمس جزء من التوانسة ربما. مش معقول. ماذا بينا الحكومة هذه تبدأ ساعة تعدي الكراشير انت فك المطار ونظفه وصلح ما فسد منه، وشوف أحوال تونس الجوية علاش مشكلتها هكاكا، وعلاش الموظفين فيها أكثر 4 ولا 5 مرات مما تستحق. مش معقول. وتطلع في الطيارة ما تلقى حتى خدمات، وفي المطار ما فما حتى خدمات، والبلاد مسيبة هكاك. حبيت نلفت نظر لها الحكايات الاستعجالية في انتظار حل المشاكل الكبيرة اللي قاعدة تتفاقم. وبارك الله فيكم اللي خصصتوا بعض الدقائق وسمعتوني. شكرا.